مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي لونيفير دو فادو. اليوم جيتكم افيك اون ريسيت تاع لي سالي، لا فارس تاع لي سالي، وجيتكم بواحد التكتوكه خفيفه وتجي بزاف بنينه. من نهار اللي ذقتها وليت ما نستغناش عليها، دوك حبيت نبارطاجيها معكم. قلت بالك تسيوها ولا الناس اللي تعرفها تعزيد تعطيني رايها. وهاد لا فارس تاع لي سالي نديرها صافي شحال نوتيليزيها من في البطبوط ايتو بزاف هايلين. الوغ نبداو بالتكتوكه. نحكمو هنا الفلفل نقليوه ونقشروه، ونزيدو نحكمو الطوماطيش ديالنا تاني نقشروها ونقطعهم هكذا كيما راكم تشوفوا دي بتي دي. فوالا نحطوهم دو كوتي. نقطع الفلفل والطوماطيش دي بتي مورسو باش تجي التكتوكه تاعنا مليحه هكذا. ونحكمو تاني 3 فصوصه ولا 4 تاع الثوم نقشروهم ونرابيوهم، واللي عنده المهراز يباسيهم بالمهراز. نحطوهم تاني دو كوتي، هادو كاع نوجدوهم. اونتر طون هذيك الزيت اللي كنت قليت فيها هذيك الفلفل والطوماطيش هي اللي نستعملوها، ما نديروش زيت واحد اخرى. نحكمو هذيك الثوم نقليوها بيان واحد هكا، واحد 30 سكوند. نزيدو نرمو فوقها هذيك الطوماطيش ونخلوها تتقلى، بصح على نار تكون قليله. نخليوها تتقلى، وهنا نرمي هذاك راس تاع الفلفل. نتوما ما حبيتو، اللي يحبها حاره يديرها حاره، واللي ما يحبهاش ما كلاه. مي كي تجي حاره مسكه وبالكسره واش نقول لكم تاكلوا وتعاودوا. نقليهم بيان، نخلي هذيك الطوماطيش حتى تدوبلي، ومن بعداتك نرمي عليها الملح والعكري. واللي حب يدير لها مغرفه طوماطيش يدير لها، واللي يحبها هكذا ما كلاه يدير غير العكري والطوماطيش، بلوتو العكري والملح. وهنايا بعد ما دابت لي طوماطيش هاكو شفتوا، نزيد نرمي عليها الفلفل ونخليهم يتقلاو يتقلاو لي بيان. وهنا نجي نقص لها النار، نديرهم افودو يطيبوا بعقلهم وعلى راحتهم. كي تشوفوا هذيك الزيت طلعت كاع في هذيك المقله، اعرفوا باللي ديجا عينكم ميزانكم. كي تشوفوا هذيك التكتوكه دبالت اعرفوا باللي راهي وجدت. وهنا جيت ندير معاكم لي سالي. هنا عندي لاباط فيتي نقطعها بالمول اللي حبيناه. كيما انا هنا عندي هاد لومبورط بياس، رحت قطعتهم كامل هكذا دوائر، وزدت حكمت المول اللي شويه صغير عليه زدت قطعته باسكو ما عنديش هذاك المول اللي جاي سما ندير وحده وحده لا باش نحط هذه فوق هذه. لاباط فيتي لا بلوبار يعرفوا الوصفه، كاش نهار ان شاء الله نشاركها معكم. هنا كنت درتهم البارح العشاء وقعدت لي شويه، قلت نديرها معكم فيكو لي فيديو راحوا لي كامل من العشاء، فما حبيت نعاود نعمرهم شويه. فوالا. وهنا دوكا نحكم لو بلون دوف نحطو كامل في هذيك الحبه ونحطها فوق الحبه الاخرى. فوالا كو شفتوا واش درت. هاد العمليه لا بلوبار تاع الناس يعرفوها، سما ماشي حاجه. وانتم تقدروا تستعملوا المول اللي حبيتو، با فورسيمون هكذا كاري مدور كيما حبيتو. كي نكملهم كامل اونتر طون هنا ما تنساوش تكونوا سخنتوا الفوق تاعكم بيان. لو سكري تاع لي سالي ولا بات فايتي باش يطلعوا لكم بيان لازم تسخنوا لهم الفوق تري بيان. دوكا نحكم لو جون دوف توجور نزيدو لها قطرات تاع الخل باش كي نجو ناكلو ما تضربناش في نفنا هذيك الزنخه تاع الجون دوف. شتي كاين بزاف اللي ما يحملهاش، الوغ انا ندير لهم قطرات خل، والخل يعاون باش يدير هذيك القرميشه هذيك اللي من الفوق. ندهنهم كامل وندخلهم او فوق، وباش يطلعوا لكم لي سالي تاعكم بيان دو بريفيرونس تكونوا شاعلين من الفوق ومن التحت، باسكو كي تدخلوهم هكذا دان سول يكونوا سخونين هذيك لاباط جوغ ترتق تشعل من الفوق ومن التحت. كي تشوفوهم تنفخوا طابت لا بارتي الفوقانيه طفيو عليهم، باسكو كان ما طيبش طفيو عليها تعاود تهبط.
هنا ندخلهم او فور. دوكا جيت باش تشوفوا لا فارس. في لا فارس تاعنا واش نسحقوا 2 حبات بيض، بواطه تاع الطون على الويل، و3 حبات فرماج، و2 مغارف كبار تاع لا مايونيز. نحطوهم كامل في هكذا حاجه ولا ونميكسيوهم كامل على فوا. فوالا بعد ما ميكسينا كاع هذاك الخليط نروحو بيدينا نتقبوا هكذا هذوك لي سالي باش لا فارس تدخلنا للداخل. بالنسبه للبيض نسيت ما قلتش يكون مغلي، وانتوما تو ديبون لا كونتيتي اللي ديروها. انا عطيت لكم اون كونتيتي على حسب هاديه واش درت. قلت لكم درت نص البارح واليوم كملت لا سويت. الوغ البيض مغلي وفرomage اون بواط دو طون و2 مغارف مايونيز، ونروحو نديروهم في لابوش عدوي ونديروهم هكذا. والتزيين يكون اختياري بيان سور، كل واحد واش عنده، كاين اللي يدير زيتونه، كاين اللي يدير معدنوس، كل واحد واش عنده. انا هنا كانوا عندي دي تومات سوريز شبحت بهم من الفوق وحطيتهم. انا هنايا ما بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعه، وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. اي سورتو با ما تنساوش تسيو لا فارس هاديه باسكو بزاف بنينه ونستعملها في با مال دو شوز. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتبارطاجيو مع لي زامي تاعكم. سلام.